اسمي زهروانية. مرحباً بكم مجدداً. أنا الجنية زهروانية. في الحلقة السابقة بدأت بسرد قصة البداية وتناولت العقيدة الفلسفية حول إله الفوضى، واليوم سنخوض رحلة في قصة إله العقل والنظام، وكيف استطاع أن يحقق الوحدانية والربوبية في وجوده على مر الزمن. انضموا إلينا في هذه الاستكشافات الرائعة، حيث يتجلى الإله بكل مجد ويكشف لنا عن أسراره العظيمة التي جعلته يسود على الكون بأكمله. في العقيدة الفلسفية للبداية تحدث النبي الأخبار عن ملحمة وسباق طويل حدث قبل خلق الكون المنظم، تنافست فيه كيانات العوالم التسعة على جائزة الكمال، وكان النصر الساحق حليفاً للكيان المنتمي لعالم النور المسمى الله. تبدأ القصة حينما ألقى الخالق الأول الكلمة، فأحدثت حركة في الوجود وخلقت حركة فوضوية بين العناصر. انتهى دوره كخالق الفعل، وبدأت مرحلة جديدة حيث يتولى هذا الخالق الجديد القيادة، موجهاً الوجود بصفته إله العقل والنظام. ترى من هو هذا الخالق الجديد الذي انبثق من إله الفوضى؟ وكيف حل محله بعدما خلق الكون الجديد المنظم؟ يقول الأخبار أن الكلمة هي شحنة طاقة إبداعية خلقت وحفزت الحركة، ثم انتهت كشحنة طاقة كامنة معبأة داخل الوجود. عملية الركود والترشيح هي التي قامت بفرز العناصر المكونة للوجود وجعلتها 9 أساسية، ومن هذه ال9 عناصر تشكلت 9 عوالم متميزة. في الحقيقة لم تكن تلك العشوائية والفوضى داخل الوجود إلا صراعاً للكيانات على البقاء والتميز، انخرطت فيه الكيانات كلها محدثة تغييرات داخلية وتطويراً ذاتياً. عملية الترشيح التي أعقبت الركود كانت كالحصيلة النهائية للصراع الطويل على التميز، حيث تقدمت الكيانات ذات العناصر الأكثر جودة وتأخرت الأقل جودة. تمثل هذه العملية بشكل خاص ما تقوم به الطبيعة اليوم للحفاظ على بيئة متماسكة وأكثر صحة، حيث يتم إزالة العناصر الرديئة مما يتيح للكائنات ذات الجودة العالية السيطرة والتفوق. وهكذا تعمل الطبيعة اليوم على تحقيق التوازن عندما تبعد على سبيل المثال ضبياً كسيحاً لتوفير فرص أكبر لتواجد القطعان السليمة في البرية، حتى تستمر في خلق بيئة صحية وتنقيتها من العيوب. يتحدث النبي الأخبار عن تلك الكيانات ال9، مبرزاً عدم علمه ومعرفته إلا بكيانات العالمين، وهما كيانات عالم النور وكيانات عالم الظلام. وتظل كيانات العوالم الأخرى علمها عند الله، مكنها من البقاء مستورة في أسرارها وأسرار هذا الكون الذي يتألق بتوازن بين ضوء النور وظلام الظلام. في البداية كان الصراع على التموضع والتميز يشتد بين كيانات العوالم كلها، ولكن تقدم عالم النور والظلام جعلهما يسيطران على الواجهة، مما جعل الصراع يتأجج بشكل خاص بينهما. ثم انتقل الصراع على التموضع إلى سباق نحو السرعة في التطوير الذاتي، حيث شكلت هذه العملية مضماراً لسباق نحو التفوق والكمال. في مضمار السباق، حيث تحدث التطورات والتحسينات في هذا الصراع المحموم، كانت كائنات النور تتطور بسرعة تجاوزت كل الكيانات الأخرى، بما في ذلك الغريم الأزلي كيانات عالم الظلام. في عالم النور ظهر كيان فريد من نوعه، كان كيان النور الأسرع تطوراً وتفوقاً، تفوق حتى على أقرانه من عالم النور واجتازهم بمراحل لم يستطع أحد أن يجاريه. فاز في رحلة السباق الطويلة وهيمن على صفات الكمال كلها، وهي 99 صفة، وهذه أسماؤه وصفاته كلها. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا
شهيد يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا أحد يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا الله. كانت هذه كلها أسماؤه الحسنى وصفاته العليا، ولكن كائنات النور أطلقت عليه اسم الله. من هي كائنات عالم النور؟ وهل تم تسميتهم بالملائكة لأن الله امتلك إرادتهم؟ نعم، كانت هذه الكائنات رائدة في الغالب، وكانت تتطور بسرعة إلى جانب الله حتى أصبحت لديها القدرة على السيطرة والتأثير على بقية العوالم. وبعد اعتلائه عرش الربوبية، قرر الله إنهاء عالم الفوضى إلى الأبد، وإعادة خلق كل شيء من جديد في كون منظم ومرتب. وقرر أيضاً أن يقرب كيانات النور كلها إليه، وأن يجعلها إلى جانبه تنال الرفعة والدرجة العليا من بين الكيانات الأخرى، فكلفها وجعلها في خدمته، تطيعه ولا تعصي له أمراً. هكذا بعد اعتلاء الله عرش الربوبية، أشرقت شمس النور بفيض من الحكمة والتوجيه. كانت كائنات النور الذين اختارهم الله ليكونوا إلى جانبه يعبدونه بإخلاص ويسعون لتحقيق إرادته. كانوا رواداً في بناء عوالم جديدة ملؤها النور والنظام. بهمة عالية وتفاني بنوا مجتمعات منظمة وأحكموا سيطرتهم على الكون. كان الله يمنحهم القوة والحكمة لتوجيه العوالم بالتناغم والتوازن، وكلما ازدادت مسيرتهم في الرحلة السماوية اتسعت نطاق سيطرتهم وتألق شعاع النور الإلهي بقوة أكبر. في غمرة هذا الإشراق جمع الله كيانات النور حول عرشه، وأعلن أنهم خلقوا لغايات عظيمة ورفعوا ليكونوا شركاء في تسيير وتشكيل الكون. كانت رغبتهم وإرادتهم جزءاً من إرادته، وكانت مهمتهم السامية تستمر في بناء حضارة النور ونشر روح العدل والمحبة في جميع الأبعاد، وهو ما يصطلح عليه بمفهوم النظام. وهكذا استمرت قصة النور وخالقها في تطوير وترتيب الكون، حيث يمتزج النور والنظام ليخلقوا تناغماً يملأه السلام والتفوق بعد مرحلة طويلة من الفوضى. ارتبطت فكرة الفوضى بعالم الظلام، وارتبطت فكرة النظام بعالم النور، وصارت الفكرتان في عالمنا هذا مقترنتان بمفهوم الخير والشر. أثناء رحلة السباق نحو الكمال التي خاضها الله، لم يجد له كفؤاً أحداً ولا من يقدر على مجاراته، إلا أنه لفت انتباهه منافساً وكياناً ليس من نوعه.
كان يخوض السباق بإصرار وتفوق، حتى أنه تفوق على كيانات عالم النور، وكان يقترب بخطى ثابتة نحو الكمال. في الحلقة القادمة سأتحدث عن كيفية خلق الكون وعن هذا الكيان المتميز، من هو وكيف نال احترام الله. وسأتناول أيضاً كيف أن الله قد فضله وأجلسه إلى جانبه بعد أن أعاد خلق الكون من جديد. انتظرونا لاستكشاف المزيد.